طبعا دلوقتي انا لسه نازله اهو، عشان انا خلاص انا عيالي دول اقسم بالله. استنى بس نكلم الايه، خلي بتوع الامن يسحبني عشان يسحبوا الاسانسير. يلا يا جماعه اسحبونا اهو كده تمام. راح دلوقتي بعد ما خلاص، بعد ما رجعت وكل حاجه ويلا يا دهب جبنا الحاجه تمام. فين يا ماما السحور؟ مفيش عيش. نازله دلوقتي الساعه 2 الا ربع عشان اجيب عيش. ادي الحياه الجميله اللي الواحد عايشها. ازيك يا احمد؟ عامل ايه؟ عايز عيش؟ شفت يا جماعه العماره عامله ازاي؟ ايه ده؟ ماشي اهو. على الله بقى ايه، الاقي الراجل لسه فاتح بتاع العيش وانا ماشيه كده زي عم الحاج الساعه 2 بالليل راح تجيب عيش. والله العظيم راح اجيب عيش دلوقتي. حد بيعمل زي كده؟ ازيك يا محمد؟ الحمد لله تمام. بس الناس ايه، الشارع فاضي يا اخواتي، الشارع فاضي خالص والله العظيم. بصوا ورايا، بص مفيش حد خالص في الشارع، يعني الا حد بسيطة جدا. بص الشارع اللي انا ساكنة فيه اسمه صحراء جرداء. بحر اهو، يا لهوي. سامعين اللي انا سامعاه اهو. اصل يا ماما ما عندناش زبادي، اصل يا ماما ما عندناش عيش. انزلي يا ماما هاتي عيش. قفلت عليهم ورحت نازله عشان اجيب عيش عشان نتسحر. اعمل ايه اهو. يلا الحمد لله. طبعا احنا عندنا هنا في اسكندريه السبع ترغفه ب10 جنيه ولا معرفش. شوف بقى ايه عنده العيش. عنده عيش اهوت حلو، عنده عيش جميل كميل. مساء الخير. ده اللي هو اللي بجنيه ونص ولا اللي ب2 جنيه؟ 2 ونص. طيب هات ب20. خليهم بقى كده عشان الفطار برضه اهو. بس العيش حلاوته. عيش اهو. الناس اللي جنبنا هنا بيعملوا عيش جميل. ماشي اتفضل. 10 جنيه دي مش بحبها والنبي غيرها. والله. ماشي انت عايزاه. خلي بالك الله يخليك. 10 جنيه دي مش بحبها. 10 جنيه دي جابت الفقر لا ده حبيبي ده. الله يكرمك. يلا السلام عليكم. الراجل بتاع السوبر ماركت قافل. هجيب زبادي منين؟ انا كده عندي فول تمام، عندي فول وعندي جبنه وعندي لبن. اعمل لهم شاي بلبن على السحور عشان ايه حبيبتي بكره عندها امتحان. جبت العيش اهو وادينا طالعين يا اخواتي. اللي مخوفني بس ان الدنيا ضلمه. والله عارفين 10 جنيه اللي هي 10 جنيه البلاستيك دي ما بتجيب الفقر، بتجيب نحس، مش بحبها. والله تيجوا تعالوا بقى هوريكم نمشي بدل ما امشي في الحته الضلمه دي. امشي من على البحر وبالمره اوريكم بقى البحر بالليل كده
وايه ابسطكم بالمنظر الحلو ده اللي انا بتبسط بيه. تعالوا معايا، مع ان انا كده بعدت يعني ايه شو يعني حاجه بسيطه على البيت، بس عشان اوريكم يا حبايبي الايه الاجواء كده على البحر وقت رمضان. تعالوا بقى بصوا اعللكوا بقى اللينج لايك بتاعه دي، اسمها ايه دي؟ السيلفي اللينج زفت دي، ما بعرفش اقولها، ما علينا. بصوا بقى بحر اهو، يلا اتفرجوا بقى كده على البحر والجمال بتاع البحر بقى. ايه ده؟ الراجل اللي جاي يجري ورايا ده، انا قلت الراجل هيخضني وانا ماشيه. اهو يا اخواتي، اهو البحر اهو، اهو بصوا ده البحر اهو. واني مريت وجبت العيش وجيت. يعني بصوا جليم بيه اهي اهي. يلا بقى احنا كده ايه احنا كده طالعين على البيت. يلا اطلع بقى كده، تعالوا تسحروا معانا.